اهي البيتزا خلصت يا جماعة زي ما انتم شايفين كده اهي، جميلة جدا وطرية ومحمرة من تحت وطرية من فوق، والجبنة سايحة عليها اهي، بصوا طرية ازاي زي السفنج كده. وادي الكبيرة، فالكبيرة على طول بنعملها، فقلت المرة دي نعمل الصغيرة، فالصغيرة جميلة زي ما انتم شايفين العيال بتحبها اهو. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. ان شاء الله يكون فيزيتنا عجبتكم النهارده. اقول لكم تعالوا نشوف الطريقه عملناها ازاي، طريقه سهله وسريعه ومش مكلفه وما خدتش وقت وطلعت بالجمال ده. تعالوا معايا شوفوا عملناها ازاي، وان شاء الله الطريقه تعجبكم وسهله وسريعه. بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وحشتوني كتير كتير قوي، انا بقالي فتره وما صورتش، والحمد لله رجعت لكم اهو فيديو جديد. فيديو هنعمل بيتزا، هنعمل ميني بيتزا وبيتزا. ايه رايكم في الورد البلدي ده؟ ده كان من عيد ميلاد ابني امبارح، اصحابه جابوهوله، فقال لي يا ماما هيدبل حطيه في حاجه، فانا ما عنديش فازه بصراحه يعني. مش من عشاق الورد البلدي، يعني احنا بنجيب ورد يا مثلا فازات زي كده يعني. فرحت حطيتهم، اتصرفت وحطيتهم كده في ميه، فقلت عشان ايه يفضلوا حلوين. فصباح الورد وصباح الفل، النهارده هنعمل لكم بيتزا. عندي العجينه اهي، ما صورتها لكمش بس اكيد انتوا عارفين انا عملتها قبل كده في فيديو. علبه زبادي او نص علبه زبادي، ما تكتريش يعني على حسب الكميه، ودقيق وكم معلقه زيت وكيس خميره وميه دافيه وملح بس زي ما انتوا شايفين اهو. خمرتها وغطيتها ونزلت وجبت طلبات وحاجات، وجيت لقيتها زي ما انتوا شايفين خمرت اهي، فمنفعش خمرها كده عشان نشتغل فيها. وعملنا الصلصه بتاعت البيتزا اهي، زي صلصه الفته الكشري كده، توم وصلصه وزيت. وعندي فلفل الوان اهو، وعندي طماطم، وعندي جبنه شيدر وجبنه موزاريلا، وعندي جبنه بس ما طلعتهاش حطيتها في التلاجة، جبنه براميلي مالحه، بتعمل طعم حلو قوي في البيتزا. احنا البيتزا النهارده هنعملها بالخضار، مش هنجيب سوسيس ولا صدق ولا اي حاجه، نعملها كده بالخضار. ماشي، دلوقتي هنقطع دي قطع صغيره، قرص وهنحطها في الصينيه. انا محضره الصينيه اهي، الصينيه دهنتها زيت هنعمل عليها، ونقطع دلوقتي قرص اهو، هنقطع حتت صغيره نعمل ميني بيتزا وارصها في الصينيه واوريها لكم اهو. دلوقتي بنقطع اهو زي ما قلت لكم، اعملوا ميني بيتزا صغير كده وهرص في الصينيه زي ما انت عايزه تعمليه كبير تعمليه صغير، هي العجينه واحده بس اهم حاجه ادوس عليه واحط الحشو فوقيه. اخلص الكميه كلها وارجع لكم تاني اهي. خلاص عملت الكميه على قد الصينيه. دلوقتي هندوس عليه كده وهنفتحه بالشوكه عشان ايه كده اهو، وارجع اسويه تاني برضه. تحس العجينه اهي استريحتش كويس لما قطعتها، فبترجع تاني يعني هي خمرت كويس واستريحت، بس ايه دلوقتي لازم لما تحطها في الصينيه برضه تاخد وقت تستريح عشان تدوس عليها. ماما خلصوا وارجع لكم تاني كده اهو زي ما انتم شايفين كده اهو. خرمتها بالشوكه عشان ايه هينفش جامد، هو كده كده هينفش بس مش هينفش جامد يعني عشان ايه خرمناها. دلوقتي هنحط الصلصه اللي احنا عملناها بالزيت والثوم، مش لازم يكون محمره الثوم يعني ايه، ممكن تديه تشويحه بسيطه او ممكن تحطيه كده ني وتحط الصلصه معاكي، يكون صلصه جاهزه او مسبكه وشويه زيت. قلنا نغير النهارده ونعمل ميني بيتزا
الواحد كده ياخد الواحدة ياكلها ويخلصها كده. لو مش عايزة تحط صلصة تجيبي كاتشب. احنا بنحب الصلصة في البيتزا. اهو كفاية كده. هنجيب الحشو. اهو حطينا قطع القوطة. دلوقتي نحط قطع الفلفل. نحط مثلا ايه الجبنة الشيدر كده، الجبنة الموزاريلا عليها، نضغط عليها كده اهو زي كده. نكمل الكمية كلها زي كده زي ما انت عايزة الحشو يعني. اهو حطينا الفلفل والقوطة وبعدين حطينا الجبنة الشيدر والجبنة الموزاريلا اهو. هنكمل الكمية كلها ونرجع لكم تاني. اهو خلصنا الحشو كله للميني بيتزا، وحطيت الجبن الشيدر والبتاع ده الموزاريلا. ففي حاجات بتقع وانا بحط عشان ايه يعني بيتزا صغيره، فاول ما بتحط الحاجات فبتقع منها عشان ايه شايله حاجه زي الكبيره ما شاء الله بتاخد حشو ياما، فدلوقتي خلاص هندخلها الفرن خلاص كده، ونرجع لكم بعد ما تستوي ونعمل ان شاء الله هي برضو بيتزا كبيره. وان شاء الله البيتزا تعجبكم النهارده وسهله وسريعه، وان شاء الله تكون تعجبكم. ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد، وما تنسوش اللايك للفيديو عشان تتابعوا القناه. اهو عملنا كبير اهو، نفس المكونات والخضره قصدي الخضار اللي حطيناه، الجبنه الموزاريلا والجبنه الشيدر، وحطينا جبنه رومي بتاع ده جبنه براميلي مالحه بتعمل لها طعم جميل قوي اهي كده. كل مكان حطينا واحده. دلوقتي هندخلهم الفرن ونشوف اهو خلاص كده هنشوفه. شغل عليه الشوايه شويه. اهي البيتزا يا جماعه خرجت من الفرن زي ما انتم شايفين، جميله جدا، والريحه ما اقولكمش طعمها جميل اهو، محمره وزي الفل، بس مستويه قوي ومن فوق طريه يعني مش تقولي ده ناشفه، بس هي عشان سخنه مش عارفه امسكها كويس اهي، وهشه جدا وجميله زي ما انتم شايفين، ومحمره من تحت اهي طريه جدا اهو. لما تبرد هقطعها من جوه برضو يعني ايه مش تقولي ده محمصه من تحت ومن فوق سخنه مش عارفه امسكها اهي، جميله جدا وتنفع للمدرسه مثلا احسن من الاكل اللي بره والسندوتشات والحاجات دي، تغيير يعني اهو. ان شاء الله البيتزا بتاعتنا تعجبكم النهارده، وهطلع الحاجات الباقيه برضو الكبيره اللي انا عملتها وهرجع لكم تاني. اهي البيتزا خلصت يا جماعه زي ما انتم شايفين كده اهي، جميله جدا وطريه ومحمره من تحت وطريه من فوق، والجبنه سايحه عليها اهي، بصوا طريه ازاي زي السفنج كده. وادي الكبيره، فالكبيره على طول بنعملها، فقلت المره دي نعمل الصغيره، فالصغيره جميله زي ما انتم شايفين والعيال بتحبها اهو. ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. ان شاء الله يكون فيديوتنا عجبتكم النهارده، واقول لكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.